بسم الله. السلام عليكم. فيما تسمعوا السلام عليكم عرفوا بان اخوكم منير جايب لكم واحد القصة عاوتاني جديدة. اليوم بغيت نقول للناس اللي ما تتخدمش انها تمشي للبيع والشراء، تخدم في البيع والشراء، تجيب سلعه وتعاود فيها البيع والشراء. قبل ما نبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم، الله يجازيكم بخير، ما تنساو الاشتراك معايا في القناة، ديروا اللايك وتفعلوا الجرس. شكرا. حنا اليوم جبنا هاد ال colis عاوتاني ديال السلعة، غادي نحلوها نشوفو شنو فيها. انتم كتشوفوا هادي يلاه دخلناها هيدا، هادي ميكا باش نغطي الفوق. هنا السلعة ديال ال body والسروال، كاين لوينات، كاين بحال، كاين لوينات زوينين، هنا لوينات مبرعين، كل وحده فيها 5. هنا تقريبا وقيلا كاينه شي 100 بياسه اللي كاينه هنايا. نحلو هادشي ونشوفو شنو عندنا. باش نقول لكم بنادم ينوض يتوكل على الله وينوض يخدم على راسو، ما يبقاش بنادم جالس ويتسنى راه غتوصلو سميتو، راه ما يمكنش انه غتوصلو شي حاجة الا ما غاتخدمها. هانتوما كتشوفو هذا سميتو التريكو ديالو كيتيرا بالنسبة للناس اللي بغاو يلبسوه. انا براسي يمكن ليا انني نلبسو. انا راه هو شي حاجة اللي كبيرة وزوينه. علاش نقول لك اولدي نوض تخدم على راسك، ما تسناش اللي يجيب لك شي حاجة. هذا السروال ديالو طبيعة الحال، ها هو تيتيرا، عنده القاعدة هنايا. بطبيعة الحال ما يمكنناش نلبسو هذا، ما يمكنناش نلبسوه. هذا فيه ثمن مناسب، فيه ثمن مناسب بالنسبة للثمن غتلقاوه في صندوق الوصف، يعني اللي بغاة في الجملة راه ثمن، واللي بغاة بالسقف راه داير ثمن. كي تتشوفوا اللوينات، فيه اللوينات بزاف، كاين الكحل، الزرق، ال gris، الخضر، ال rose، المهم اللوينات الحمر، اللوينات كتاب اللي فيه. واللي بغى شي حاجة يتصل بينا، راه غتلقاو حتى الرقم ديال الهاتف تاع الواتساب، راه غتلقاوه حتى هو في صندوق الوصف. وهاد السلعة راه سلعه زوينة، سلعه نقية، هانتوما راه حليناها ولبسناها باش تشوفوا السلعة كي دايرة. ما تنساوش انكم تدعموا خوكم منير باشتراك واللايك وتفعيل الجرس، ومع السلامة وتهلاو ليا في راسكم والله يعاونكم. واحد النصيحة ولدي اللي بغيت ننصحكم، الا انكم بديتوا التجارة وياك ولدي وتطلق الكريدي. راه كاين شي وحدين تيجيو في النوبة الاولى يبقى كتنقولوا حنايا يتبلحس عليك باش انك تطلقوا الكريدي. وياك كاع ما تبيع ولدي ما تشري كاع نتايا وما تلقاش كريدي. راه كاينين شي وحدين ما تيخافوش الله، ما تعرفوش بان راه كاين واحد النهار اللي غادي يتحاسبوا على داكشي، غيديوه معاهم وغادي يتحاسبوا على داكشي. وطبيعة الحال راه ما يمكنلكش انك تسمح ليهم في داك الفلوس ديالك. لهذا ولدي تنوصيك وياك والكريدي، وياك والكريدي. الا شتيها ما تباعتش فرشها وبيعها وحده وحده، ويبقاو لك سلعتك ويبقاو لك فليساتك. شكرا وتوكل على الله ونوض تخدم.